النهارده عندي صدور الدجاج محشيه بالطماطم الجافه اللي هي بيقولوا عليها ساندري توموتو. وعندي صدور فراخ وبصل وتوم وزعتر وبهارات وطماطم مجففه، ملح وفلفل وجبنه برمزان مع زيت عباد الشمس كريستال. هنقدم معاها شيبسي. طيب كده هنا زي ما انتم شفتوا يا جماعه، ادي شويه زعتر اهو. هنجيب بس الاول شويه توم اهو، اديها شويه زعتر تاني اهو، نجيب دول كده اهو، نص بصلايه او بصلايه صغيره مش كتير اهي، جبنه رومي، جبنه موتزاريلا، ادي الساندري توموتو اهو كده اهو، ونروح عاملين كده اهو عشان ندخلها الفرن كده ماشي اهو. البصل ده عشان يديني طعم جميل، وفي نفس الوقت هي كده كده مش هتلزق، لكن برضو تحسبا